شعير. شعير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ وحشتونا جدا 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 واسفين على التأخير اللي حصل ده. رجعنا لكم تاني في فيديو جديد وتحدي جديد. وتحدي النهارده تحدي تذوق المشروبات الغازية. جاهزة للخسارة؟ انت اللي جاهز للخسارة؟ ماشي، عشان ما نطولش على الناس هنبدأ التحدي دلوقتي يا جماعة. وقبل ما نبدأ التحدي ما تنسوش تعملوا لايك وشير للقناة وتشتركوا في القناة، تدعمونا يا جماعة، اهم حاجة الدعم عشان نستمر معاكم. ويلا نبدأ التحدي. طبعا الدور هيبقى دورش. هنبدأ بيك انت. طبعا يا جماعة الدور هيبقى دور شيماء الأول. لا هنبدأ بيه هو علشان ما دوتش الحاجات دي قبل كده. خلاص ماشي، انا هبدأ اغمى عينيا قدامكم. بسم الله. ولازم اربطها بتاني قوي. لا عرضها شوية. انا بقيت سبق. لا مش لا، انا بقيت شبه السلاحف النينجا كده. استنى كده. بص انا في الربط زي الفل عشان تربطي جامد. والله مربوط، والله ما شايف حاجه. شايفيننا يا جماعه ولا انا شايفكم؟ انت شايف. مش شايف حاجه. ده دور كام؟ 7. اختار بقى. لا اهو مش عايزه اقول الطعم. ايه ده؟ هتفرقعها فيا ولا ايه؟ هي ريحته عامله كده ليه؟ ايوه ريحته ايه بقى؟ بيره. امسك بايدك. ده دواء. ده دواء كحه من ريحته يا باشا. ايه بقى؟ ايه ده؟ ما تقول. هو حلو قوي كده. هو ايه ده؟ استنى، الطعم ايه؟ ده ممكن يا جماعه ايوه يكون بطعم التوت. توت. لا مش عارف. استنى، تفاح. بالتفاح. لا والله طعم تفاح. هو مرة واحدة بس. هو المفروض مرة واحدة يبقى طب خلاص. تفاح. خلاص هي مرة واحدة. يعني خلاص مش انت تفاح. خسرت. طب بالراحه انا هخلق. طب الناس تفاح ولا ايه؟ عنب. ايه ده؟ عنب. دل عليك ده طعم عنب. بقى عنب. طب ماشي، هي كده عندها نقطه. اشرب بقى دول. ماشي مسكت. والله طعم ريحته شبه ريحه الدواء. طعمه ده غمي عينك كده. انت بقى. صفر لسه. ايوه انت عندك نقطه. لسه ما جبتهاش. يعني لسه ما جبتيش النقطه. انت جبتي لي الشرف. ربطي كويس. سوي. ايوه ده. انت شايفاني. شايفه. شايفاني. شايفاني. والله ابدا. شمتيني يعني. شايفاني. عزتي ايه؟ شغاله حساسات. والله حسيت. مش شايفه والله. بس بتوجع العين دي. بتوجع العين مش فرحتك. ما تشغل عليه. صدق صعبة. بتغرق عليا يعني. سكي دي قدام الناس ودي الطعم ده نوع ايه؟ طعمه ايه؟ هتوحش. شعير. شعير. صح. عرفت منين؟ صح. طعمه معفن. ده سبحان الله مرزقة. ماشي عندك نقطة. اشربيهم. لا اشربيهم. لا اشربيهم. طعمه وحش والله. ماشي اشربيهم. لا تدلقيها فين؟ مش طعمه مش حلو. ماشي اشربيهم. لا مش هو انت. لا مش اشربيهمش انا. هو ايه كل ده؟ اشربيهم. لا مش هشرب. اشربيهم. والله ابدا. ايه طيب؟ ما هو مش عقاب ده علشان الشعير ده. اشربه. ماشي. طب ماشي هنفضل كوباية تانية. كبتيها شيماء.
كبتيها. طعمها وحش. ماشي الدور عليا كده، انت عندك نقطة انا ما عنديش اه. حاجة. صح؟ اللي يجيب كام نقطة يكسب. 4. اشمعنى يعني؟ عشان جبت نقطة في الصندوق. هو 4. تمام احنا قايلين من اول 4. تمام. ثواني يا جماعة انت عشان بتشوف من تحت غلط. لازم اعمل كنت عرفت البتاع اللي انا شربته ده في الاول. لازم اقلب سلاحف النينجا. والله شايف. والله مش انت هتغزلي عينيا. شكلك فظيع. شكلي فظيع ايه؟ قلب على عادل امام في طيور الظلام. هنا بقى. استنى بقى ايه؟ والله. طبعا انا بعد ما شربت بتاع العنب اللي في الاول ده انا مش عارف، عامل شبه الريحه البتاع ده، تشميه مره خلاص. ايوه دي طعمها حلو. ايوه. طب هاتي شويه ميه اشربهم عشان اعرف استطعم من الحاجه اللي بعد كده. امسك. طب انت نازلها على مناخيري ليه؟ ما انا اشرب اشوف من مناخيري. انا خايفه اشوف من تحت. تحت مفيش تحت والله. فين؟ اهي. ايه الذل ده؟ ده بتاعي. ايه؟ ثواني، ما عشان انت بتقولي بقول من مره واحده. انت كل ده ما جاتش. والله ما جاي معايا بتاع الاول ده بوظ لي الدنيا خالص. ده ايه ده؟ ده خوخ. خلاص كده. ماشي غلط. اه. والله غلط. والله غلط. امال ايه طيب؟ ده ليمون. ليمون؟ ده ليمون؟ والله ليمون اهو. طب دوقيه كده. لا طعمه وحش. دوقيه. طب شوفيه ليمون ولا لا. ده شبه الفوار. شفتي؟ هو انا كنت اقول فوار. ماشي كده امسكي، ما عنديش حاجه. دورك. اضطر اشرب. عادي بقى، هات الباسكت كوب فيه ولا مش عايز. لا لا والله يا جماعه انا مش ده البتاع ده طعمه غريب خالص. ده ما فيش طعم من الفواكه دي، ما هو الشعير بس اللي كان طعم انا عارفه. يا ريتني سبته لها. احنا ممكن نكرر الانواع تاني يا جماعه يعني عشان ايه برضو. ممكن نكرر. نحط لها شويه صغيرين قدامكم اهو عشان ما تقولش ياما وتشربوا. ده جبت لي شعير تاني ولا ايه؟ شاي. شعير. شعير. طب وانا غبي يعني اديك نقطتين كده وخلاص؟ ده نوع بص ما اتفتحش. ايه ده؟ والله ما انا قافلك. طب اديني الكوبايه. لا خدي ساكي. اف. ايوه. ايه ده؟ ايه ده؟ سبحان الله سبحان الله. ايه ده؟ حاسه اني شربته قبل كده. شربتيه ازاي قبل كده؟ مش عارفة. شعير يا ما انت شربتيش على شعير. شربتيه ازاي لا قبل كده؟ حاسه ده شربته قبل كده. انا شربته قبل كده. انا. ايه ده حتى ازازه فتحتها مش عارف اعمل. هو حاجه طعمها حلوه. طعمها حلو. اه والله. طب ايه عشان الناس تعتبرها بس على الناس طعمه كده؟ خفيف كده. دمه خفيف. طعمه. اه ماشي. وايه تاني؟ طب قولي طعمه ايه؟ مش عارفه طعمه. اناناس. خسرت يا جماعه. عنبه يا عنبه وبغادي رمز العنبه. والله عنب ده. والله عنب. هكرر. عنب. وما بيقولش الشعير. هو بيقول كده علشان يخسرني. ما صوت لا الإجابة ما فتحتش. كنت لسه هقول. التك اه. دي ما فتحتش. طبعا يا جماعه انا خدعت شيماء وصوت الازازه وهي بتفتح المفروض تفهم. انا قررت صوت الازازه وهي بتفتح بيعمل صوت. بحسبه هيخدعني مش هيخدعني. بيعمل صوت. ما خدتش بالها هي من النقطه دي. عارفه بحسبه محقق كونان قاعد ان انت معايا. قررت ده. ما قررتش حاجه.
عشان مش خدي بقى نفس اشرب اللي طعمه حلو اللي انت لا هو بتقوليه. طعمه حلو ده عادي. طب ماشي اشرب. اشمعنى ده؟ هاتي طعمه بقى انا حلو. اغمي راسي. اغمي عينيا ولا اغمي راسي ازاي بقى؟ بسم الله. انا بدعي لربنا والله. استنى عشان كده احنا المناخير ما تغطوهاش ليه؟ عليها عامل اساسي في الشم والاحساس. ما حاسه الشم دي بتستطعم برضه، وريني. ماشي بس دول انا بحس انت هتغزولي عينيا كده. والله ما شايف حاجه. والله ما شايف حاجه. والله بتشوف من تحت. بشوف من هو في راجل بيشوف من تحت يا شيماء. من هنا. يا بنتي هتغزولي عينيا والله دي عينيا. ما تعديش لك على عينيا. والله ما شايف. يلا ماشي. ماشي يلا اسمع بقى انا صوت الازازه شوف بتتفتح ولا لا. ده فن برضه. جامدة اوي. اه دي طازه دي. انا كده يا جماعه عندي نقطه عندها نقطتين. انا عندي 2. مش عارف ليه حاسس في خلل في الحوار. عندها نقطة واحدة. اه ما بقول 2 ازاي؟ ايه ده؟ ده كانتالوب. ايه؟ استنى. ايه ده؟ ده خوخ. لا ايه لا بقى. طب استنى شوف. لا خلاص. انت حطيت حتى- النوعين على بعض. والله ابدا. اناناس طيب؟ بس حتى لو قلت تاني اصلا. اناناس؟ لا امال ايه ده؟ ده فواكه. فواكه كتير ايه؟ فواكه. لا والله. والله نعم انا ما تخمنيش انا. انا ايه ده انا ايه ده؟ طب انا اعرفه. طب ما انا قلت كانتالوب وفواكه. لما تقول انت لا بقى انت ما قلتش حاجه معينه. انا لازم نحدد حاجه معينه. ايوه طبعا. ماشي غمى عينك. ماشي بس قول. انت عندك نقطتين ها؟ وعندي نقطه. نقطتين. طب التانية كانت ايه؟ هو الشعر بس اللي قلته صح. ماشي كده انت نقطه وانا مفيش خالص. انت أنا نقطة انت برضه. نقطه برضه. انت قلت ايه صح؟ ما قالش حاجة صح. انت ما قلتش حاجه. يا عم قلت يا عم قلت ايه؟ العنب. هي قالت العنب والله غلط. ما قلت. مش انا اللي هي ما بتعرفوش هي ما بتاخدش نقطة بس انت ايوه ما لا بتاخدش نقطة. ماشي يعني عندها نقطه واحده. اه انت ما عندكش. ماشي يعني طب ما انا قلت الناس عندها نقطتين وانا عندي نقطه. ما انت هتجوز احنا ولا بدنا. ماشي. لما هنيجي تاني هقول لهم انت نقطه بس. غمي عينك كويس. هي كانت بتخزوق لي عينيا كده. والله كنت انت هنا بتجيب خرم. هنا وهنا. بجيب خرم هنا وهنا. ثواني. مش لازم تتربط. مش لازم ها. والله العظيم ما شايفه. والله العظيم ما شايفه. مش شايفه حلفت بالله. والله ما شايفه حاجه. ماشي. تعمل ايه؟ انت هتفوري ولا ايه؟ اوعى تفوري. اوعى تقع عليا. ماشي ثانيه واحده. خدها برنس. ما تدينا على ايه ده؟ ايه؟ ريحته وحشه اوي. سبحان الله. ريحته حاجه كده كنت شمها قبل كده. شمام قبل كده. عرفته. ايوه. عرفته من ده. طب دوقي قولي لي اللي انت عرفتيه. اناناس. هاتي. صح؟ بطيخ. ده بجد؟ والله والله بطيخ بطيخ؟ اهو قدام الناس. ايه ده؟ ده يا ده جماعه أناناس. بطيخ. ده الشركه دي زي الفل اطعامها كلها مختلفه. احنا والله ما طعمه بقيناش أناناس. بقول لكم يا جماعه زي الريحه بالظبط. محدش عارف حاجه كده. انت طب والله ناقصه طعمه ولا مفيش؟ أناناس. هو ايه ده؟ بطيخ والله ما خمتكيش. اخد منديل ولا اشربيهم بقى تاني عشان هو الناس طعمه حلو. بيقول لك حلو لسه. نشرب دول. بس احنا بنحط في الكوبايه واحده والدنيا اتلخبطت. لا بس ما بيكونش فيه. يلا تبقى دوري. عندك طب نقطة؟ هات البتاع الباسكت ده. ليه؟ هنطلع فيه زياده. ماشي. طب ما تجيبه جنبنا علشان ما يقعش. يلا. مش لازم انا اقفله زي ما انت ما قلتوش. طب نزل من هنا شويه. اهو. ما عشان اشم حاسه الشم.
انا كده عندي نقطة وانت لسه مفيش. ماشي، ما هو من 4. لا هنخلوها على 3 عشان ما نطولش على الناس. والله انت عشان جبت نقطة بقت من لا، 3. لا، عشان شوية ما شوية نطولش. تجيب نقطة تبقى حلوة كده انا كسبت. لا عشان ما نطولش على الناس. ماشي. عشان دي كوبايتك. هي الكوباية. امسك. ريحته حلوة على فكرة. ما وجدتهمش. كل ده مش بين الطعم. والله ما عارف يا شيماء، انا خلاص مناخيري ساحت. ده تقريبا خوخة يا جماعة. صح. والله والله صح. امال ليه مناخيرك ساحت وبتاع؟ انا مش عارف تعمل والله. لنا. سكت. دور عليا وحياة يبقى عينيا. كده 1-1. ماشي يلا. فاضل نقطتين. شفت هتلاقي حاجة سهلة، انت كمان هتلاقي حاجة سهلة. ده انا بس غمي عينيك كويس. بغميها وانا زي. وغني حاسة الشم عندك عشان ليه ان شاء الله. ايه ده؟ تمام. دول كام؟ معرفش. ماشي يبقى كده تمام. ممكن اكرر عادي قدام الناس. ماشي. ايه ده؟ سبحان الله. سكت. انت تديني ايه؟ انا عايز اجيب لك تلجايه واحطها لك في زي الاجانب كده فين؟ في الكوبايه من جوه. هو الشويه دول الاجانب بيعملوها كده. يا رب ما تقول حاجه صح. مانجا. لا اله الا الله. انت شايفه؟ خلي بالك. والله العظيم ابدا. عشان انا دوقت الطعم ده قبل كده على فكره. هو احنا انت شربت مانجا؟ ما شربتش مانجا. مم. لا قبل كده مش هنا يعني. مم. ده صح. ايه المانجا دي؟ ده مانجا دي انا ده شربتها بايظ قبل كده. والله عرفتها منين دي يا بنت؟ شربتها قبل كده. هاتي الدور عليا. طيب الدور عليا كده وحياة كده انا عينيا. 2-1. ماشي الدور عليا وحياة عينيا. طب اعمل دوق. مش شرط اقفل زي ما انت بتقفليش. ماشي، ما بس اهم حاجه ما تشوفش. يلا. انا شبه طه حسين هنا. انت كلك طب. انت منافسانه مني عشان انا لما حطيت البتاع ده على وشي بقيت قمر جدا. ده بقى احلى طعم فيهم كلهم. هكترلك زي ما كتر. استني تاني. امسك. نار ده من ريحته باين. ايه ده ايه ده؟ انا عارف الناس بيشربوا ازاي. ده شعير والله. من مش شرب، مش حاطه في بقي ناقصه. ده انا انت بتدوق. لا بدي ادوق. نو لا ما لا هو غلط. لا انت اللي قلتي ده غلط. ايه غلط غلط على الزلط. مش قلت كبتيه. مش شعير ده. مش شعير. لا ما ادوق. ادوق اه. من ريحته. انا مش عارف. قلت مش صح. شعير. انا قلت غلط. صح ولا ما قلت صح؟ طب دوق بس. دوق. ما قلت صح. طعمه ايه؟ دوق انت. لا خلاص. اللي هو ده انا هكب الازازه كلها عشان ما حدش فينا يفطر كده 2-2. فاضل احنا كده تعادل. فاضل النقطة بقى. فاينل النهائي. استنى لا. بقى. انت لا والله. ما انت ما بتغميش عينك. بتعرفي ازاي؟ والله بغميها. طب والله. يلا. طب ما انت عرفت ده ازاي؟ طب يلا. ايه ده؟ ايه اللي جابه ده؟ مش انت اللي جايبه؟ ده عايز واحد واكل كوارع يا بنتي وما يشربوش برضه. مش عارفلك يعني. انت بتعمل ايه؟ بتأكد ده مقفول ولا لا؟ انت هتعفصها. دي جديدة. ماشي. ايه يعني انت عملتها في وشي على فكرة. صح؟ بدي ادوق. ريحتها حاجة كده. حتة دوا كحة.
هو حلو للدرجات ولا ايه؟ احنا عايزين نقول للناس هو طعمه ايه. احنا مش جايبينك تشربي. مش عارف. ايه ده؟ هو بيزغزغ؟ مش عارفة طعمه بس هو حلو. كوكتيل مثلا. غلط. امال ايه؟ تفاح. والله تفاح. ايه ده؟ ازاي ده تفاح؟ سبحان الله. اللهم لا اعتراض. اللهم لا اعتراض قدام الناس. طب ده ايه ده؟ يا رب لسه ما تعرف برضه. دلوقتي. ماشي. لسه. انت لو عرفتها تكسب دي. يا رب ما تعرف. انت حرة والله تشربيهم ونمشي صح مجدي. مم. يلا. اديله ايه؟ مش عارفة. دعواتكم معانا يا جماعة. هو كده كله اتكرر ولا ايه؟ لا لسه في حاجات. ده انه بقى ده تقريبا صح؟ ده ما اتكررش. اهو ايه ده؟ هتشوف دلوقتي. انت بتفتري عليا؟ ايوه. من ريحته عرفت. ايه؟ ماشي اما اشربها. لا انا اتاكد بقى. عايز النقطة تروح خلاص ده مني. معروف. معروف. خلاص غيريه غيره؟ عادي لسه ما دقش. ايه اللي معروف؟ وايه اللي معروف؟ ما دقتش. انت دقت لا ما دقتش. بس لا انت هتخم. لا انت عايز تكسبها. لا يا باشا. ايه ده؟ ما انت ده دقته برضه كله كده اتفتح. عادي حط له عشان اعشاب. عندي مرض الاندلس. قلت لها اعشاب. حطيت لك نفسه هو وما رضيش اغيره. امسك اهو. انت اشرب عليك. ايه؟ ايه ده؟ ملوش طعم. اما انت بتشرب ايه؟ ميه؟ خوخ. خلاص غلط. امال ايه ده؟ شربته قبل كده اللي هو الكوكتيل. لا اله الا الله. البتاع ده ملوش طعم والله. وبكده يا جماعه احنا مضطرين نقفل الفيديو عشان ما نطولش عليكم. احنا خلاص بقينا التعادل 2-2. للاسف انا مش إن أنا هنعمل جبت- عقاب المره دي، هنعمل عقاب الفيديو الجاي بس بدل العقاب عقابين. يعني اللي هيخسر الفيديو الجاي يا جماعه هيتعاقب مرتين اذا كنت إن شاء الله انا او يعني. هي. وكده بعرف اخد حقي كويس يعني لما تكسب الاول. لما اكسب. ماشي. وعشان ما نطولش عليكم يا جماعه احنا اتشرفنا بيكم وبمعرفتكم. يا رب الفيديو يكون عجبكم عجبكم. وما تنسوش تعملوا شير ولايك اشتراك للقناه والاشتراك وتدعمونا عشان نستمر باللي احنا بنعمله ده. اهم حاجه الدعم. يلا باي باي. باي باي.